حبايب قلب ام علاء وعلا، تعالوا بينا نشوف عامله ايه في الفرن. عامله حاجه كده تستاهل بقى، حاجه عظمه على العظمه. يلا بينا نشوف هنعمل ايه النهارده او عاملين ايه النهارده. يلا عايزه بقى لايك وشير ومتابعه للقناه. شايفين الجمال؟ بسم الله ما شاء الله. طب والله العظيم زي العسل زيكم كده. شايفين كنافه عامله ازاي؟ مستويه كده عايز بمزاج المزاج. بحط لها بقى العسل بتاعها. طبعا ما عنديش كده صغننه، عملت في صينيه العسل بتاعها اهو او الشربات بتاعها. هنسقيها. بصوا الكنافه يا تكون سخنه يا الشربات يكون سخن، حاجه منهم تكون سخنه. شايفين الجمال؟ عظمه اقسم بالله، حاجه يعني لوز اللوز. سقيت الكنافه اهو وايه جميله ما شاء الله. بصوا 5 دقايق بقى تكون هاديه وناديه وفاديه واسمائي الحلوه كلها عندي. ايه رايكم في الكنافه؟ هركنها بقى على جنب كده تهدى شويه ونطلع احلى صينيه على صينيه